ما شاء الله. هذا الطالب كان يطلعنا عن أهمية العلوم الدينية والعصرية في أحسن أسلوب. فالآن أريد أن أدعو طالبا آخر من الصف العربي اسمه محمد جرير ليتفضل هنا ويلقي علينا خطبة حول أهمية الدعاء. محمد جرير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ما خاب من ناداه ولا ندم من سأله ورجاه. لا إله إلا الله يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف الكرب عمن ناجاه. ولا يخفى عليه من تحركت بالدعاء شفتاه. والصلاة والسلام على محمد عبد الله ورسوله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحباب، إن من أعظم فضل الله تعالى ورحمته أن جعل دعاءه وسؤاله عبادة من أفضل العبادات وقربة من أجل القربات. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء مخ العبادة. وقال تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني استجب لكم. وإن الله توعد من أعرض عن دعائه بالعقاب العليم والعذاب المهين. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ومن لم يسأل الله يغضب عليه، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: من لم يسأل الله يغضب عليه. أحبتي في الله، الدعاء سلاح المؤمن، هو سلاح قوي يصيب ولا يخطئ ولا يخيب. فبه نجى الله نوحا عليه السلام فأغرق قومه بالطوفان، ونجى الله به موسى عليه السلام من طاغية فرعون، وأذل عادا وأظهر هودا عليه السلام، وأعز به رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم في مواطن كثيرة. والدعاء سهام الليل يدلكها الراكعون الساجدون، وهو التجارة الرابحة التي يستوي فيه الفقراء والأغنياء، وهو عدو البلاء يدافعه ويعانده ويمنع نزوله. فعن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القضاء إلا الدعاء. وفي الاختتام أسأل الله أن يوفقنا بالدعاء والرجوع إليه في الرخاء والشدة. والسلام عليكم.